مدينة سيدي بلعباس جميلة جدا. شوفوا الترام ما شاء الله. هاد البلاصة هنا راهم يقولوا بلي غيديروا la Macta 3. شوفوا ما شاء الله السمش، الناس فرحانة تحوس. هذيك تاعك تاعك. جو جميل اليوم، الطقس اليوم دروك راهي 18 19 19 راهي. الطقس راهو 30 degrés à peu près، 30 درجة الحرارة، يعني جو ممتاز اليوم. هاد البلاصة جديدة غيديروا هنا parc الأطفال باش يلعبوا، وهنا داروا واحد viaduc كما يقولوا جديد يطلع لسيد الجيلاني. رايح نوريكم ال viaduc هذا في ال rond-point تاع دبي، الناس اللي يعرفوا هنا ال rond-point تاع دبي في مدينة سيدي بلعباس المضيافون. شوفوا غابة النخل، النخل ما شاء الله. ما شاء الله. شوفوا coucher de soleil. هذا ال viaduc داروا جديد منه، هذا من طلع سيد جلالي 5 minutes راك في سيد جلالي. donc بكري كانوا يدوروا كامل يمشوا من هنا باش يدوروا، دروك هنا هذا الشارع عاد. ودائما نطلبوا من الناس دائما يقطعوا في ولو الناس ما يحترموش اصحاب السيارات، لكن معليش مع الوقت يولوا يحترموا. يقطعوا في ال passage piéton في ممر الراجلين. هذا viaduc مليح هذا دارو هنا. شوف هنا تلسع البلاصة وسعوها غاية، وسعوها غاية. هذا ال rond-point يسموه ال rond-point تاع دبي. هاد les feux كيكونوا كيما هكا jaunes يشعلوا يطفو، الحيطة والحذر. هادي ما نديرش stop تاعي، بصح premier arrivé premier servi كيما يقول لك. ايوا هنايا لاحظوا، ولو اننا رانا في ال passage piéton لكن الناس ما يحترموش، الله يغفر لهم يعني. وحنا on doit faire attention كيما يقول لك. شوفوا هذا تاني راهم يسووا فيه ما شاء الله، راهم يبنتروا فيه وكلشي، راهم عاد يخدموا، باش غادي تكون حاجة تحفة هنا. هذا rond-point تاع دبي.